عليكم خوتي خواتاتي، اموركم مزيان. المهمات غادي نقدم لكم واحد اللاطه نتاع هاد الحوت. غادي ناخذ هنايا الفلفله حلوة حمراء، الا كانت عندكم خضرة ديروا، انا عندي غير موجودة غير الحمراء. ها هي فلفله حمراء، كاين الحامض، كاين مطيشه، كاين فلفله حارة. غادي ناخذ الحوت، غنفرش الفلفله لتحت بحال هكا، بسم الله. انا غادي ناخذ الفلفله نفرشها لتحت بحال هكا، ناخذ مطيشه حتى هي نفرشها لتحت. الا كانت عندكم الفلفله خضراء غادي تجيكم الالوان، انا موجودة عندي غير حمراء، داكشي بان كلشي احمر. صافي غادي ناخذ الحوتات بحال هكا، غادي تفلحوهم بحال هكا باش تدخلهم الشرموله. صافي غادي نزينوهم بالحامض، نحطوا الحامض بحال هكا. بحال هكا غنجيبو عصير الحامض، غادي نديروه فوقهم عصير حامضه بحال هكا. غادي نديرو مزود الحار. غادي ناخذ عندي ازير والزعتر كنطحنهم ندردر بحال هكا. غادي ناخذ شوية د الملحة شوية د البزار، شوية البزار بحال هكا. الا ما كانش موجود عندكم الحامض ديروا الخل، شوية زيت العود بحال هكا خويط. صافي غادي نجيب sulfurisé وغادي نغطيهم وندير الالومنيوم وندخلهم للفران. فاش يطيبوا غادي نوريكم الشكل النهائي تاعها. sulfurisé غادي نغطيه عليهم بحال هكا. صافي وديروا الالومنيوم وتدخلوه للفران، وفاش يطيب غادي تحيدوا، فاش يطيب هذا الحوت غادي تحيدوا هذا ال sulfurisé وتخليوه يتحمر وتقدموه بالصحة والراحة مع الشليضات ومع ها هو دابا فاش طاب الشكل النهائي نتاع الحوتات ديالنا. حمرناهم في الفران، في الاول درتو الفوق طاب ومن بعد كنحمرو صافي وكنقدموه بالصحة والراحة. جربوه بصحتكم وراحتكم، وتقدموه مع الروز، مع البطاطا مسلوقة، مع اي حاجة بغيتوها. ومع السلامة، واشتركوا معنا باش نعطيكم الجديد.